بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماذا تعرف عن نوة المكنسة التي ستضرب البلاد خلال الساعات القادمة وستغرق البلاد في أمطار غزيرة ورياح شديدة لمدة 4 أيام متتالية؟ أمطار غزيرة ورياح شديدة لمدة 4 أيام على المحافظات تستعد لنوة المكنسة التي تضرب البلاد خلال الساعات القادمة، ونتعرف أيضا على أماكن تساقط الأمطار بداية من الغد. إليكم التفاصيل. نوة المكنسة والتي تستمر ل4 أيام متتالية يعقبها موجة أخرى تستمر أيضا ل4 أيام أخرى، وسميت بهذا الاسم لأنها تكنس البحر ويصاحبها تيارات بحرية شديدة ورياح باردة وانخفاض في درجات الحرارة وأمطار غزيرة. وتبدأ نوة المكنسة الأربعاء القادم في 6 نوفمبر الجاري، ويصاحبها اضطرابات عنيفة في حالة الطقس. وتقوم المحافظات الآن برفع حالة الاستعدادات إلى الدرجة القصوى لاستقبال هذه النوة الشديدة والتي تحدث في مثل هذه الأيام من كل عام، ولكن يستعدون لما طرأ خلال الأيام الماضية. كما تم نشر مدير العموم ومهندسي وزارة الري على الشواطئ في عدة أماكن مختلفة، وكتابة تقارير بشكل مستمر على الطبيعة بآخر التطورات من أجل التدخل العاجل بالمعدات اللازمة في حالة حدوث أي طوارئ. وقال مدير مركز التحاليل الجوية بهيئة الأرصاد أن نوة المكنسة ظاهرة تتكرر كل عام، ويوجد نوات أخرى بخلاف المكنسة وغالبا ما يصاحبها أمطار غزيرة واضطرابات قوية في حالة الطقس، إلا أنه من الممكن أن تكون غير مصاحبة بتغيرات في حالة الطقس، مضيفا أنها تكون مركزة في محافظة الإسكندرية وسواحل البحر المتوسط. كما كشفت الأرصاد اليوم عن حالة الطقس لمدة 72 ساعة قادمة خلال بيان لها نشرته على موقعها الرسمي. أكدت تساقط أمطار على مدار الأيام الثلاثة القادمة، ولمعرفة أماكن تساقط الأمطار بداية من الغد وحتى الجمعة إليكم التفاصيل. أمطار رعدية لمدة 3 أيام بداية من الغد. الأرصاد تكشف تفاصيل طقس 72 ساعة القادمة وأماكن سقوط الأمطار، حيث كشفت هيئة الأرصاد الجوية في تقرير لها عن حالة الطقس خلال ال3 أيام المقبلة بداية من الأربعاء غدا. وقال هيئة الأرصاد الجوية أن هناك تقلبات في حالة الطقس خلال الأيام القادمة، والتي ستشهد تساقط أمطار على بعض المحافظات وتكون غزيرة ورعدية ببعض الأماكن. إليكم طقس الأربعاء الموافق 6 نوفمبر عام 2019. قالت هيئة الأرصاد الجوية أنه من المتوقع أن يكون طقس الأربعاء معتدل على الشمال وجنوب الصعيد وشمال البلاد، ويكون مائل للبرودة ليلا. كما تظهر السحب المنخفضة والمتوسطة وتكون هناك فرصا لتساقط الأمطار على السواحل الشمالية مع نشاط الرياح على خليج السويس واضطراب حركة الملاحة البحرية. أما عن طقس الخميس، يكون الجو معتدل بالسواحل الشمالية ومائل للحرارة على الوجه البحري والقاهرة، وتساقط شبورة في الساعات الأولى من الصباح والتي تكون كثيفة على بعض الأماكن. كما تتكاثر السحب التي يصاحبها سقوط أمطار رعدية على الوجه البحري والقاهرة والسواحل الشمالية الغربية. أيضا إليكم طقس الجمعة. تتكاثر السحب المنخفضة والمتوسطة على أغلب أنحاء البلاد، والتي يصاحبها تساقط أمطار على القاهرة والسواحل الشمالية والوجه البحري، وتكون الأمطار الرعدية بحلايب وشلاتين وسلاسل جبال البحر الأحمر. نتمنى السلامة لمصر وأهلنا جميعا، وأن تمر هذه التقلبات الجوية على خير، ونراكم دائما في أفضل حال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء.